دونك بونجور تو الموند. دونك في الحصص اللي فاتوا كنا شفنا لي ستركتور دو تيب ا بي. كنا هضرنا على لي ستركتور دو تيب ا بي، وشفنا في هاد لي ستركتور دو تيب ا بي كاينين ثلاثه، وهضرنا على سي اس تي ال، ان ا سي ال، وزد ان اس بلاند. قلنا بلي هاد لي 3 ستركتور كيتكريستاليزاو في واحد لو سيستيم اللي سميناه لو سيستيم كيبيك. دونك هادشي كان في ليليمون ديال الكريستالوشيمي. دونك في هاد الحصه هادي غادي نشوفوا واحد ليليمون اخر اللي هو لو كريستالوغرافي، وغنشوفوا بالضبط لا بارتي ديال السيميتري. دونك غنديروا لا كريستالوغرافي، وبالضبط غنبداو في لا بارتي ديال السيميتري. دونك لا سيميتري دونك كتكون في لي سيستيم كريستالار. هادوك لي زاتوم اللي هما كيكونوا في لي سومي و لي فاس و لي زاري و لانتيريور، فهما كيديروا واحد لي زوريونطاسيون. دونك ملي كنقول اورينتاسيون سوا غتكون روتاسيون، ولا هضرتي على لا روتاسيون فانك انت هنا كتهضر على لاكس دو سيميتري. ولا غتكون عندي لاطون كدير واحد الاورينتاسيون اللي هي ريفليكسيون. ولا هضرنا على ريفليكسيون فاحنا هنا كنهضروا على لي بلان دو سيميتري. يعني من هادشي كامل كنستنتجوا ان في السيميتري كاينه عندي جوج ديال لي تيب. سوا غتكون عندي سيميتري باغ اكس، دونك يكونوا عندي دي زاكس دو سيميتري، سواء غتكون عندي سيميتري باغ بلان. دونك عندي لي زاكس و لي بلان. دونك هنا الا هضرتي على لا سيميتري باغ اكس فانك هنا كتهضر على لا روتاسيون. كنهضروا هنا على الروتاسيون. وإلا هضرنا على لا سيميتري باغ بلان كنهضروا على لا ريفليكسيون. هذا هو الفرق ما بين لي زاكس و لي بلان. دونك بالنسبه للسيميتري باغ اكس فيها ثلاثه ديال لي تيب. دونك شنو هما ثلاثه ديال لي تيب؟ كاين عندي لي زاكس اللي كيتسموا لي زاكس ديريكت، وكاينين عندي لي زاكس انفيرس، وكاينين عندي لي زاكس اللي عندهم واحد السميه كيتسموا لي زاكس اليكويدال. دونك هادو هما ثلاثه ديال لي زاكس اللي كاينين في لي زاكس دو سيميتري، واللي غادي نديطايو كل بارتي فيهم. دونك بالنسبه لا سيميتري باغ بلان فلي بلان تا هما عندهم جوج ديال الانواع. كاينين لي بلان اللي كيتسموا لي بلان ام، يعني منين جات ام جات من ميغوار. وكاين عندي لي بلان اللي هما كاين فيهم بزاف، كاين ا بي سي و ان. هاد لي بلان هادو كيتسموا لي بلان دو ترانسلاسيون، اولا كيتسموا لي بلان دو غليسمون. علاش قلنا غليسمون ولا ترانسلاسيون؟ حيت عندهم واحد الغوطه، واحد الريفليكسيون، وكيزيدوا واحد لوبيراسيون اخرى اللي هي ترانسلاسيون سولون زد اولا سولون اكس، ولا على حساب لو بلان فين كاين. دونك هادو هما الانواع ديال لي بلان، وهادو هما الانواع ديال لي زاكس اللي غادي نديطايوهم في السيميتري. دونك هنا الا قلنا غنديطايوهم فاحنا خصنا نديرو لي زاكس ديريكت،
ونعطيو الانواع ديال لي زاكس ديريكت ونقولوا شنو هي لوبيراسيون اللي كيدير هاد لاكس ديريكت وشنو هما لي بروجيكسيون ديال لي زاكس ديريكت اللي عندنا هنا وغنشوفوا بزاف ديال لي كاستيون كذلك في لي زاكس انفيرس وفي لي زاكس اليكويدال وكذلك في لي بلان دو سيميتري. دونك هذا عرفنا شنو غنقراو هنايا. غنشوفوا لي زاكس دو سيميتري اللي هما فيهم ثلاثه قلنا ديال لي شيب لاكس ديريكت لاكس انفيرس لاكس اليكويدال وعرفنا بلي بلان دو سيميتري اللي قلنا فيهم جوج ديال لي شيب اللي هما لي بلان ميروار ام ولي بلان دو ترانسلاسيون ولا كيتسموا لي بلان دو غليسمون. وقلنا الفرق ما بين لي زاكس ولي بلان هو ان لي زاكس غنبداو نهضروا على لا روتاسيون ولي بلان غنهضروا على لا ريفليكسيون. دونك هذا هما جوج ديال لي شيب ديال السيميتري. دونك دابا ندخلوا ونعطيو الديتاي ديال لي زاكس دو سيميتري ونبداو. دونك هنا نديرو لي زاكس دو سيميتري ونبداو بلي زاكس ديريكت. دونك بالنسبه لي زاكس ديريكت فهو كنرمزوا ليه بان. هذا هو الرمز ديال لاكس ديريكت افيك هاد ان هادي. دونك هنا افيك ان غتكون هي 1 2 3 4 6. شنو هو هاد 1 2 3 4 6؟ هادو هما لي زاكس دو سيميتري اللي غيكونوا عندي، يعني لاكس 1 لاكس 2 لاكس 3 لاكس 4 ولاكس 6. دونك شنو الفرق، يعني شنو هي لوبيراسيون اللي غيديرها هاد لاكس ديريكت هذا؟ دونك لوبيراسيون اللي غيديرها هاد لاكس ديريكت هي لوبيراسيون اللي غيديرها هاد لاكس ديريكت هي روتاسيون ديال دو بي سور ان افيك هاد ان هي سوا غيكون 1 سوا لاكس 2 سوا لاكس 3 سوا لاكس 4 سوا غيكون عندي لاكس 6. يعني الا كنتي في لاكس 1 غتقول روتاسيون ديال دو بي سور 1 يعني هي روتاسيون ديال دو بي. كنتي في لاكس 2 غتقول روتاسيون ديال دو بي سور 2 يعني هي روتاسيون ديال بي. كنتي في لاكس 3 غتقول روتاسيون ديال دو بي سور 3 هي 120. كنتي في لاكس 4 غتقول روتاسيون ديال دو بي سور 4 يعني هي بي سور 2. ولا كنتي في لاكس 6 غتقول روتاسيون ديال دو بي سور 6 هي بي سور 3. دونك دابا هنا خصنا نديطايو هاد لي زاكس كاملين ونقولوا هنا نديرو لي زاكس ونقولوا هنا لاكس 1 2 3 4 6. وهاد لي زاكس هادو كل واحد غنحط ليه لوبيراسيون اللي غيدير. دونك بالنسبه لاكس 1 غيدير روتاسيون تاع دو بي سور 1 يعني هي روتاسيون ديال دو بي، يعني كنابليكي فهاد لا غولاسيون هادي. بالنسبه لاكس 2 غيدير روتاسيون تاع بي يعني دو بي سور 2 هي بي. بالنسبه لاكس 3 غيدير روتاسيون تاع دو بي سور 3. بالنسبه لاكس 4 غيدير روتاسيون تاع بي سور 2. بالنسبه لاكس 6 غيدير روتاسيون تاع بي سور 3 يعني بي سور 3. دونك هادو هما لي زاكس دو سيميتري يعني لي زاكس ديريكت وهادو هما لوبيراسيون اللي غي ابليكيها داك لاكس دو سيميتري. دونك هنا منين غنبغيو نديرو لا ريبريزونطاسيون ستيريوغرافيك ولا اون بيرسبكتيف ديال هاد لي زاكس انا ما نبقاش نعطيهم هاد الارقام هادو حيت من بعد غنبدا نرسمهم في لي سيستيم كريستالين. وملي كنقول لي سيستيم كريستالين يعني كنقول لي زاتوم غيكونوا في هذوك لي سيستيم وغيكونوا دوك لي زاتوم سوا في لي سومي سوا في لي فاس سوا في الانتيريور سوا في لي زارير.
دونك ملي غنبغي ندخل هاد لي زاكس دو سيميتري هادو، يعني هاد لي زاكس ديريكت، فانني انا ماشي غندير 6 4 3 2 1. انا غنولي نخدم من بعد بلي سيمبول. ملي كنقول لي سيمبول يعني خصني دابا يكون عندي السيمبول ديال لاكس 6 ديال لاكس 4 ديال لاكس 3 ديال لاكس 2 والسيمبول ديال لاكس 1. يعني هنا خصني ندوز ندير لي سيمبول ديال لي زاكس. دونك بالنسبه لي سيمبول، دونك هنا بالنسبه لاكس 0 يعني لاكس 1، لاكس 1 غيدير السيمبول ديالو كنديرو ليه هو بوين. لاكس 2 السيمبول ديالو هو واحد الشكل ديالو اللي هو سفيريك. لاكس 3 السيمبول ديالو هو تريانجل. لاكس 4 السيمبول ديالو هو كاري. لاكس 6 السيمبول ديالو هو هيكزاغون. وهاد لي سيمبول ما حطيناهمش هنا غير الياتوار، يعني ما ماشي عشوائيين، فهما عندهم علاقه مع لونغل اللي كي ابليكي داك لاكس. فمثلا الا هضرنا على لاكس 1 فهو كيدير روتاسيون ديال دو بي، داكشي علاش عطيناه بوين. علاش؟ حيت عندي هنا روتاسيون تاع دو بي. الا هضرنا على هاد الشكل اللي هو سفيريك ديال لاكس 2 اللي كي ابليكي واحد لا روتاسيون ديال بي، فغتلقى هنا القناة ديال هاد الشكل هذا اللي هو سفيريك، غتلقى من هنا حتى لهنا واحد لونغل ديال بي. الا هضرتي على هاد الشكل اللي هو تريانجل ديال لاكس 3 ولا هزيتي غير هادوك القناة ديال هاد لاكس 3 اللي من هنا حتى لهنا، غتلقى هاد لونغل هي دو بي سيغ 3. الا شفتي عاوتاني هاد لاكس 4 وشفتي القناة ديالو، غتلقى عاوتاني هاد لونغل من هنا حتى لهنا هي واحد لونغل ديال بي سيغ 2. الا هضرتي عاوتاني على لاكس 6 اللي هو بي سيغ 3 وشديتي غير القناة ديال هذا هيكزاغون، غتلقى من هنا حتى لهنا شحال بي سيغ 3. يعني هاد لي سيمبول عندهم علاقه مع لوبيراسيون، ولوبيراسيون عندها علاقه مع هاد ان هادي، وهاد ان هي عباره على 1 2 3 4 6. يعني هادو هما لي زاكس اللي كيتسماو لي زاكس ديريكت. دونك لحد الان مازال ما درناش لابليكاسيون ديال هادو، يعني ديال هاد لي زاكس ديريكت. فهنا يلا عطينا شنو هو اكس ديريكت، وشنو هما الانواع ديالو، وشنو هي لوبيراسيون اللي كيدير. وهاد لي زاكس هادو عاودنا حطيناهم وابليكين، درنا واحد لابليكاسيون ديال هاد لوبيراسيون هادي، وحطينا هنايا كل واحد على حساب لا غولاسيون اللي كيابليكيها. ومن بعد حطينا لي سيمبول، حيت من بعد هاد لي سيمبول هما اللي غنبدا نحط انايا في لي بروجيكسيون اللي هما سواء يكون عندي بروجيكسيون اون 3 ديمونسيون، سواء غتكون عندي اون 2 ديمونسيون، يعني الا كتسمى بروجيكسيون ستيريوغرافيك. دونك هنا غندوزو دابا لا بروجيكسيون ديال هاد لي زاكس دو سيميتري اللي هما لي زاكس ديريكت، يعني في ليسباس. دونك بالنسبه يعني لا بروجيكسيون ستيريو غرافيك، وهادي غندير بين قوسين بالنسبه لي زاكس اللي هما ديريكت. دونك بالنسبه لهاد لا بروجيكسيون ستيريوغرافيك فانها هاد الشكل ديال هاد لاكس، هاد لاكس دو سيميتري، فهو في ليسباس كيكون على هاد الشكل، كيكون هو عباره على واحد الفيكتور دو باز نديروه هنايا. دونك هو عباره على فيكتور دو باز، يعني اكس ايغريك زد، اكس ايغريك زد، وكيكون سفيريك. ديال لا بروجيكسيون ديالو
في لاسباس. دونك الا هضرنا على هذه لا بروجيكسيون، فهاد لا بروجيكسيون دونك النص ديالها، يعني الا شديتيها ودخلتي للنص تاع هاد لا بروجيكسيون، دونك هذا هو لو بلان. دونك هذا اللي درت هنا هو لو بلان اللي هو اون باراليل مع اكس او ايغريك. دونك هاد لو بلان اللي هو اون باراليل مع اكس او ايغريك، من بعد راه ملي غندخلو لي بلون دو سيميتري غتلقى انه غيلعب لي الدور ديال الميروار. يعني الا كانت عندي شي اطوم هنا غتعطي ليماج ديالها لتحت. دونك هنا منين غنبغي نشد انايا هاد يعني هاد لي زاتوم اللي غيبقاو يدوروا ليا في هاد الفيكتور دو باز، يعني غيدوروا ليا في هاد ليسباس، ونبغي نشدهم من هنا ونرجعهم انايا اون دو ديمونسيون، حيت هادي 3 دي، ونبغي نشدها ونرجعها اون دو ديمونسيون. الا هضرنا على دو ديمونسيون فاحنا غنهضروا غير على هاد الشكل هذا، يعني كتهضر غير على داك لو بلون اللي هو اكس او ايغريك، يعني لو بلون اللي اون باراليل مع اكس او ايغريك. وهاد لو بلون اللي هو اون باراليل مع اكس او ايغريك هو اللي شفنا دابا، هو اللي طراسيناه ولوناه بالصفر. مثلا غتلقى فيه هذا هو اكس وهذا هو ايغريك، وهنا لوناه بالصفر، غنعاودو نلونوه حتى هنايا. دونك هنا هاد لا بروجي هاد لا جيومتري اللي شفتي هنا فين كتكون لاطوم، هنا فين كتسيركيلي لاطوم، يعني اللي من بعد غنبدا نشوفها في كيبيك، كوادراتيك، هيكزاغونال اكسيتيرا. هنا فين كتكون كدور لاطوم. وانا ملي غنبغي نشد هاد لا جيومتري ونرجعها اون دو ديمونسيون، يعني اون بروجيكسيون، وملي غتكون هنا واحد لاطوم بالفوق وغنرجعها انا اون دو ديمونسيون وغنطراسيها، باش غنعرف ان هاد لاطوم واش كاينه من 0 لبلس 1 ولا من 0 لموان 1. هنا كنحط واحد الاشكال، يعني واحد لاطوم كنعطيها واحد الشكل على حساب لا بوزيسيون ديالها سولون زد. دونك الا كنتي كتسيركولي يعني من هنا يعني من 0 لبلس 1، هادشي سولون زد. يعني الا كنتي كتسيركولي من 0 لبلس 1 سولون زد، فلاطوم كنرمز ليها بكروه. هذا هو الرمز اللي غنعطي لاطوم. دونك قلنا الا كانت لاطوم كتسيركولي فهاد ليسباس هنا، يعني من 0 لبلس 1، لاطوم كنرمز ليها بكروه. الا كانت لاطوم كتسيركولي من 0 لموان 1 يعني لتحت، لاطوم غنرمز ليها هنايا. دونك من 0 لموان 1 لاطوم كتاخد هذا الرمز هذا اللي هو دواره. يعني اش كتعني هاد الدواره هادي الصغيره اللي درت هنا؟ ينفو نشوفها في لا بروجيكسيون هنا غنعرف ان لاطوم كتسيركولي من 0 لموان 1. ولا شفتي هاد الكروه في هاد لا بروجيكسيون هنا كتعني ان لاطوم كتسيركولي من 0 لبلس 1. هذا هو الفرق بيناتهم. دونك هنا ندوز لحاجه اخرى، ليطا انيسيال. يعني ليطا انيسيال ديال لاطوم. دونك هنا غندوزو ليطا انيسيال ديال لاطوم في هاد لا جيومتري هادي اللي طراسيت، يعني في ليسباس. ففي اي اتوم، يعني سوا في اي سيستيم كريستالين، لاطوم كتكون في ليطا انيسيال هنا. هادي هي الديبار. هانتوما كما شفتوني دابا طراسيتها كروه كتعني انها كاينه من 0 لبلس 1. دونك هذه هي ليطا انيسيال. هذه هي ليطا الاولانيه، نقولوا الديبار ديال لاطوم. دونك ليطا انيسيال ديالها. دونك فاش كتكون عندي هاد لاطوم من 0 لبلس 1 سولون زد، هنا فاش غيبغيو يدخلوا ليا دوك لي زاكس دو سيميتري اللي هضرت عليهم في الديبار، اللي هما لاكس 1 لاكس 2 لاكس 3 لاكس 4 ولاكس 6، سولون هاد الغوطاسيون اللي غي ابليكي هذاك لاكس. مثلا نعطيو حنا واحد ليكزامبل
بالنسبه لاكس 2 نحطو هنا بوغ لاكس 2. يعني هنا دابا غتفهموا اكثر حيت غندير لابليكاسيون، غتفهموا علاش كندير هادشي كامل، وعلاش كان حطيت هذيك روا، وعلاش حطيت هذيك دواره وهذيك روا، وعلاش هضرت على لا بروجيكسيون ستيريوغرافي، وعلاش هضرت على ليسباس. غادي تفهموا اكثر هنايا ملي غندوز لهاد لاكس 2 هذا. دونك لاكس 2 قلنا ان لاكس 2 كيدير واحد لوبيراسيون اللي هي روتاسيون تاع دو بي سور دو، يعني هي روتاسيون ديال بي. وهاد لي زاكس دو سيميتري كاملين اللي هضرت عليهم في الاول، هادو كاملين كلهم كيكولون باراليل افيك او زد فهاديك لا بروجيكسيون ستيريوغرافيك. يعني كلهم كيتكتبوا سولون زد، الا حاله خاصه كتكون عندي. يعني لاكس ا يقدر يكون سولون او اكس وسولون او y، ولاكس 2 كيكون حتى هو سولون او اكس سولون او y. يعني هادو هما اللي كاين. ولاكس 1 راه ديما كاين، علاش؟ حيت هو ليدونتيتي. حيت لاكس 1 اي اتوم غتشدها غدور بدو بي راه غتلقى ديما كاين لاكس 1. دونك هنا لاكس 2 بوحدو لا نهضر عليه، يعني بوحدو اللي يقدر يكون سولون اكس y. اما لاكس 3 و 4 و 6 فهادو كلهم غنشوفوهم سولون زد، يعني في لي بروجيكسيون ديالو. دونك ندوزو دابا لاكس 2. لاكس 2 قلنا فاش غنبغي ندير ليه لا بروجيكسيون خصني نحطو في هاد لوكا هذا، نحطو انا اون باراليل مع من؟ مع او زد. الا قلت نحطو اون باراليل مع او زد فلاكس 2 كيتحط في الراس هنايا، يعني في الراس ديال هاد فيكتور دو باز ديال الزد. دونك لاكس 2 هضرت عليه في الديبار وقلنا انه عنده هاد لو سيمبول هذا، قلنا سفيريك. هنا غنشدو غنحطو هنا. دونك ها هو لاكس 2 تحط هنايا. دابا فاش حطيتي لاكس 2 هنا، هاد لاطوم هادي اللي هنا شنو غيدير مع هاد لاكس 2؟ غيطرا ليها واحد الغوطاسيون تاع بي. دونك يعني هاد لاطوم غتجي غدور بغوطاسيون ديال بي. ودابا فاش دارت على لاكس. يعني لاكس الا كان سولون زد غيدور هاد لاطوم غدور سولون زد. لاكس الا كان سولون ايغريك غدور هاد لاطوم سولون ايغريك. لاكس الا كان سولون اكس غتشد هاد لاطوم غدور سولون اكس على حساب لا بوزيسيون ديال لاكس. حنا في هاد لوكا حطينا لاكس سولون زد، يعني هاد لاطوم هنا دارت بغوطاسيون تاع بي، هي روتاسيون ديال بي. دونك فاش دارت بروتاسيون ديال بي لاطوم دابا ولات هنا، يعني كانت في ليطا انيسيال في الديبار كانت هنايا، دورناها بروتاسيون ديال بي ولات دابا هنايا. دونك فاش ولات هاد لاطوم هنا غادي نسولك دابا هنايا ونقول لك واش تحققت ليا لانفاريونس. دونك غتقول لي شنو هي لانفاريونس؟ لانفاريونس كيقول لنا الكور باللي اي اتوم شديتيها وابليكيتي عليها واحد لاكس دو سيميتري او لا بلون دو سيميتري، خاص ديك لاطوم فاش بغيت دير ليها ديك لوبيراسيون ترجع ليطا انيسيال. الا ما رجعتش ليطا انيسيال راه كاع ما تحققت ليا لانفاريونس. ولا ما تحققش لك لانفاريونس راه داك لاكس كيكون ماشي اكس دو سيميتري. دونك بوغ هاد لاكس 2 اللي حطينا في الديبار، شنو دار ليا هاد لاطوم هادي؟ هاد لاطوم اللي كاينه في البلوس سولون زد شدها دورها بي جابها هنا. فاش جابها ليا هنايا دونك ما تحققتش ليا لانفاريونس. يعني اش غنقول هنايا؟ نقول في البروميير اوبيراسيون درنا روتاسيون تاع بي ولكن حصلنا على با دانفاريونس. دونك فاش ما كتلقاش لانفاريونس دونك هنا ما عنديش لانفاريونس هاي. وقلنا راه لانفاريونس هي ان ديك لاطوم لا تحركات من ليطا انيسيال خصها ترجع لبلاصتها. ما رجعتش لبلاصتها راه كنت باقي ما ساليتيش لوبيراسيون ديالك ديال لاكس دو سيميتري 2 اللي خدامين عليه دابا. دونك فاش لقينا با دانفاريونس شنو كنجيو نديرو بلوس، ها هي بلوس deuxième opération
هاد بلوس دوزيام اوبيراسيون شنو غيدير دابا عاوتاني داك لاكس دو سيميتري سالون ديك لا غولاسيون ديال لاكس ديريكت هو غيعاود يدير نفس الغوطاسيون اللي هي غوطاسيون ديال بي. يعني نرجعوا لهنا هذا اللي هنا غيعاود يدير غوطاسيون ديال بي. فاش غيعاود يدير هاد لا غوطاسيون ديال بي غترجع لاطوم ليطا انيسيال ديالها. اين فوا غترجع ليطا انيسيال غتقول تحققت لي دابا لانفاريونس. لوبجيكتيف ديالنا ديما هو اننا نحققوا هذه. هنا ما تحققتش ليا لانفاريونس، هنا تحققت ليا لانفاريونس. دونك هنا حنا في هذاك لوبجيكتيف. دونك هنا قلنا با دانفاريونس، هنا كاينه لانفاريونس. علاش؟ حيت لاطوم ها هي هنايا في لا بروجيكسيون كانت هنا دارت بغوطاسيون ديال بي ولات هنا ما كايناش لانفاريونس. شديناها عاوتاني دورناها بغوطاسيون ديال بي في دوزيام اوبيراسيون رجعت ليطا انيسيال ديالها. دونك هنا تحققت ليا لانفاريونس. دونك هذا هو الفرق بيناتهم. دونك هادي بالنسبه لاكس 2 وهذا الشيء اللي دات هنا بالنسبه لواحد لا ريبريزونطاسيون اون 3 دي. وانا في الكور ديالي ولا في التمارين ولا في ليكزامان هو كيطلب منك ديما هادي شنو كتسمى بروجيكسيون ستيريوغرافي. ها هي هادي قلنا كتسمى بروجيكسيون ستيريوغرافي. وهذه هي اللي مطلوبه نهار ليكزام ولا في التمارين ولا في التيديات ولا حتى في التي بي غتشوفوها. دونك هو غيطلب منك هاد لا بروجيكسيون ستيريوغرافي، يعني هادشي اللي عندك اون 3 دي ترجعوا ليا نتا دو ديمونسيون وبشرط غتشوفهم من الفوق. يعني حيت دابا هنا هادشي سولون اكس ايغريك، يعني هادشي انت حاط عينك هنا وكتشوف. اين فوا انت حاط عينك هنا وكتشوف هاد لاكس 2 هذا غيبان عندي هنا في لا بوزيسيون ديال 000. الا قلتي غيبان عندي هنا يعني غيبان في الميليو ديال هاد لا بروجيكسيون ستيريوغرافي. دونك لاكس 2 غيبان تما ها هو. لاطوم في ليطا انيسيال كانت كتواجد فهاد لا جيومتري الفوق، يعني من 0 بلس 1 حيت عندها كروه حطها هنايا هي. دونك اين فوا عندي هاد لاطوم هنا دارت واحد لا روتاسيون تاع بي. ها هي دارت روتاسيون ديال بي، روتاسيون ديال بي ويتولي عندي لاطوم هنا. ها هي مثلا دارت ولات عندي لاطوم هنا. قلنا هنا با دانفاريونس، عاوتاني شديتي لاطوم دورتيها بواحد لوبيراسيون ثانيه وترجع ليطا انيسيال ويتحقق ليا لانفاريونس. دونك هادي بالنسبه لا بروجيكسيون ستيريوغرافي. هادشي هو 3 دي رجعناه دابا دو ديمونسيون. وهنا عرفنا علاش هضرت هنا على كروا دواره، حيت هنا ان فوا دابا ما عنديش دابا هادي بحال هادي ما كايناش. غنجي انا هنا مثلا غنقرا هاد لا بروجيكسيون هادي غنقول دونك هاد جوج ديال لي زاتوم اللي هما كروا راه كيتواجدوا من 0 بلس 1 ماشي من 0 لموان 1 لتحت. هادشي هنا فين رمزنا لديك الكروا وهاديك الدوار. قلنا الكروا اتوم كنرمزوا ليها بكروا اللي كانت كتواجد من 0 لبلس 1 سولون زد، وكنرمز ليها بدواره اللي كانت كتواجد من 0 لموان 1 سولون زد. دونك دابا هاد لا بروجيكسيون اللي هضرت عليها هنا ديال هاد لاكس 2 اللي عطينا به هاد المثال هنايا غنعاود ندير لا بروجيكسيون ستيريوغرافي بوغ لاكس 1 بوغ لاكس 2 بوغ لاكس 3 بوغ لاكس 4 و بوغ لاكس 6. خصني نعطيهم كلهم لا بروجيكسيون ستيريوغرافي. علاش؟ حيت هادي هي المهمه دابا، هي اللي من خلال هاد لا بروجيكسيون كنجبدوا بزاف ديال لي كيستيون. يعني نهار ليكزامان راه ابارتيغ من هذاك لاكس دو سيميتري كيعطيك انت ترسم هاد لا بروجيكسيون ستيريوغرافي، ومنها كتجبد بزاف ديال الحوايج اللي هما مثلا الدوغري دو سيميتري، لا ناتور ديال هاد لا بروجيكسيون هادي واش هي ايميادغ اولوادغ ديتاغدو ادغ اكسيتيرا. هادشي مازال غنشوفوه في فيديوهات اخرين ان شاء الله وغنديطايو. دونك هادي بالنسبه لا بروجيكسيون ستيريوغرافي. ندوزو دابا قلنا نعطيو المثال بالنسبه لكاع لي زاكس دو سيميتري اللي كاينين ونديرو لهم كلهم لا بروجيكسيون ستيريوغرافي. دابا حيت فهمنا دابا كيفاش دايره في 3 دي، دابا ندوزو دابا ديريكتومون ونديروهم اون دو ديمونسيون، يعني اون بروجيكسيون ستيريوغرافي. هنا غندير بروجيكسيون ستيريو غرافي
بالنسبه لاكس ديريكت. وهنا انا رمزت ليه بان. دابا ان فوا تشوف ان راه هي لاكس ديريكت، و ان فوا نشوف ان يعني راه هي لوبيراسيون اللي كنابليكيوها اللي هي روتاسيون ديالاش تاع دو بي سور ان. هادي هي لوبيراسيون اللي كتابليكا هادي. هنا غندوزو نديرو كل اكس دو سيميتري بوحدو، ونديرو مثلا هنا لاكس ان. لاكس دو حنا درناه قبل، هو اللي عطينا به المثال. ندوزو دابا ديريكت لاكس 3، وندوزو نديرو لاكس 4، ونختمو هاد لي زاكس ديريكت بلاكس 6. دونك لاكس 1 لاكس 2 لاكس 3 لاكس 6، كل واحد في هادو غندير ليه لا بروجيكسيون ستيريوغرافي. غتقول لي علاش كدير هاد لا بروجيكسيون، يعني هاد الدائره كديرها بخط متقطع. دونك هنا كاين فرق، الا درتي هاد الدائره هادي بخط متصل هنا كتعني انها كاينه واحد الميروار باراليل مع اكس و واي، يعني داك لي زاتوم اللي كانوا في البلوس غيعطيو ليماج ديالهم لتحت وغيوليو دوارات، يعني من زيرو لموا سولون زد. يعني هنا باش تيفيتي ديك الميروار اللي غتكون باراليل مع اكس او واي، كدير نتايا هاد السفير هادي اللي كنرسمها هنا كنديرها يعني بواحد النقيطات باش تيفيتي ديك لا ميروار اللي غتكون اون باراليل مع اكس او واي. دونك هنا هذا بالنسبه للاكس 1، هادي لا بروجيكسيون بالنسبه لاكس 3، وهنا لا بروجيكسيون بالنسبه لاكس 4، وهنا غندير بروجيكسيون بور لاكس 6. وهاد لي بروجيكسيون ستيريوغرافي اللي هنا درت كلهم راهم محطوطين سولون اكس او واي. انا درت هاد لي بروجيكسيون كاملين. دونك هاد لي بروجيكسيون لاطوم في ليطا انيسيال ديالهم كأنها كتكون من 0 لبلس 1. ملي كنقول من 0 لبلس 1 يعني لاطوم في ليطا انيسيال كتكون كنرمزو ليها بكروه. هادي هي لاطوم في ليطا انيسيال، كروه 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 كروه، يعني اتوم من 0 بلس 1 من 0 بلس 1 من 0 بلس 1 من 0 بلس 1. وقلنا هاد لي زاكس دو سيميتري كاملين عندهم واحد لو سيمبول. قلنا بالنسبه لاكس 1 كنديرو بوان، بالنسبه لاكس 3 قلنا تريونغل، بالنسبه لاكس 4 قلنا كاري، بالنسبه لاكس 6 قلنا هيكتاغون. دونك هما لي زاكس دو سيميتري. ندوزو دابا نابليكيو كل واحد بالوبيراسيون اللي غيديرها. دونك بالنسبه لاكس 1 قلنا غنابليكيو روتاسيون ديال 2 بي ونشوف واش غنطيح في لافاريونس. بالنسبه لاكس 2 لاكس 3 غندير روتاسيون تاع 2 بي سور 3 ونشوف واش غنطيح في لافاريونس. بالنسبه لاكس 4 روتاسيون تاع 2 بي سور 4 اللي هي بي سور 2 وتا هي غنشوف واش غنطيح في لافاريونس. وبالنسبه لاكس 6 غندير روتاسيون تاع ديال 2 بي سور 6 اللي هي بي سور 3 وتا هي لوبجيكتيف ديالها هي انني خصني نبقى 2 بي سور 3. لوبجيكتيف ديالي قلنا هو انني خصني نطيح في لافاريونس يعني في شاك اوبيراسيون. وغادي ندوزو دابا نابليكيو هاد لي زوبيراسيون اللي حطيت هنايا في هاد لي زاكس دو سيميتري. دونك بالنسبه لاكس 1 قلنا غادي نديرو دونك لاكس 1 سولون زد يعني محطوط هنا. غنشد هاد لاكس 1 وغندور على هاد زد، غندور ونشوف واش غنطيح في لافاريونس. قلنا هنا غاتابليكي واحد لا روتاسيون ديال 2 بي سور 2 بي سور 1 اللي هي ديال 2 بي. دونك هنا فاش غدير 2 بي غتلقى راسك بلي درتي ورجعتي لبلاصتك. اين فوا رجعتي لبلاصتك يعني هنا من لوبيراسيون الاولانيه لاحظنا اننا حققنا لانفاريونس.
دونك هادي بالنسبه لاكس ا. دونك هادي اللي درت هنا هي لا بروجيكسيون ستيريوغرافي ديال لاكس ا. يعني لا طلب منك في الكور ولا في ليكزام ولا في التي دي اعطيني لا بروجيكسيون ستيريوغرافي ديال لاكس ا، هي هادي اللي ابليكيت. يعني هاد لاطوم شديتيها ودورتيها بغوطاسيون ديال دو بي وهي ترجع لبلاصتها. اين فوا رجعت لبلاصتها يعني انت راك حققتي لانفاريونس. دونك هادي بوغ لاكس ا. ندوزو دابا نديرو لاكس 3. دونك باش نبغي ندير لاكس 3 نبين لونغل ديال دو بي سور 3 بحال هكا، باش هاد لاطوم هادي منين غتشدها ودورها بهاد روطاسيون ديال دو بي سور 3 غتجيني مثلا هنا. هي جاتني هنا. فاش جاتني هنا غنقول واش تحققت لي لانفاريونس. دونك هنا ما تحققتش لانفاريونس حيت ما رجعتيش ليطا انيسيال، دورتيها وجيتيها هنا. ما كايناش ليطا انيسيال، خصني ندير دوزيام اوبيراسيون. غن ابليكي دوزيام اوبيراسيون ونلاحظ انها عاوتاني غتجيني هنا. دونك هنا فاش جاتني هنا ما كايناش عاوتاني لانفاريونس، غنعاود نابليكي تروازيام اوبيراسيون. ها هي ونلاحظ انها جات هنايا. دونك اين فوا تابليكات تروازيام اوبيراسيون ويتحقق ليا دابا لانفاريونس. قلنا حيت لوبجيكتيف ديما هنا خصنا نطيحو في لانفاريونس. ولا لاحظتي درت هاد الشريطات هادو باش بينت لي زونغل ديال دو بي سور 3. وهاد لاطوم اين فوا حطيتيها قبل هاد الشرطه هادي اللي درت هنا، دونك فاش درتي لا روتاسيون دو بي سور 3 حتى هنا خصك تحطها قبل الشرطه. يعني ما ديباسيش هاد الشرطه هادي اللي هنا، حيت لا ديباسيتي راك فتي لونغل ديال دو بي سور 3. يعني اين فوا عندك هادي يعني قبل الخط، حتى هادي خصها تكون قبل الخط، حتى هادي حتى هي خصها تكون قبل الخط باش تكون كتحترم في هاد لونغل ديال دو بي سور 3. دونك هي لاحظتو راها هادي قبل الخط وهادي حتى هي قبل الخط وهادي حتى هي قبل الخط. دونك هادي بالنسبه لاكس 3. دونك بالنسبه لاكس 4 حتى هو غندير نفس الحاجه، نطراسي دوك لي زونغل ديال بي سور 2 باش نبين عاوتاني ديك لونغل ديال بي سور 2. نابليكي لا روتاسيون الاولانيه اللي هي بي سور 2 غتلاحظ ان لاطوم جات هنا. دونك ما كايناش لانفاريونس. غتعاود تابليكي لا روتاسيون ديال بي سور 2 غتجيك لاطوم هنا، ما كايناش لانفاريونس. ونعاودو عاوتاني نابليكيو لا روتاسيون ديال بي سور 2 ونطيحو هنا، ما كايناش لانفاريونس. واخر اوبيراسيون اللي غتابليكي وغترجع ليطا انيسيال ديالك هي اللي غتلاحظ انك انت هنا غنطيحو في لانفاريونس. دونك هادي بالنسبه لاكس 4. دونك بالنسبه لاكس 6 دونك نبينو عاوتاني لي زونغل ديال بي سور 3 يعني ديال هاد الهيكزاغون. دونك هنا لاطوم غدور بي سور 3 غتجيك هنا، ما كايناش لانفاريونس. غتعاود دور بي سور 3 غتجيني هنا، ما كايناش لانفاريونس. غنعاود ندورها بي سور 3 غتجيني هنا، ما كايناش لانفاريونس. كذلك بالنسبه لوبيراسيون الخامسه، ها هي ما كايناش لانفاريونس. واخر اوبيراسيون غتابليكي هي فاش غتجي هنا وغتلاحظ انه هنا غتكون ليا ديك لانفاريونس. ولا لاحظتي هاد لي زاتوم هادو اللي درنا بهم واحد لا ليزون غتلاحظ انهم كيكونوا ليا هاد الهيكزاغون اللي هو في الميليو. الا كذلك هنا درتي واحد ليزون بين هاد لي زاتوم غتلاحظ انهم كيكونوا ليا هاد الكاري. الا شديت هاد لي زاتوم ودرتي بيناتهم واحد لا ليزون غتلاحظ انهم غيكونوا ليا تريونغل. وهادي اين فوا عندي غير اتوم وحده، يعني بحال اللي عندي لاكس 1 اللي هو غير بوا. يعني كل حاجه عندها غولاسيون مع لوبيراسيون اللي كتابليكيها مع لو سيمبول ديال لاكس. يعني داكشي ماشي كيتحط قلنا عشوائي، داكشي عنده واحد المعنى. وهادو هما لي بروجيكسيون اللي درت هنا اللي كيتسموا لي بروجيكسيون ستيريوغرافي ديال هاد لاكس ديريكت اللي قلنا كنرمزوا ليه بي ان اللي كيدير هاد لوبيراسيون هادي اللي هي روتاسيون ديال دو بي سور ان. دونك هادو هما لي زاكس ديريكت. يعني عندي هادو بربعه 1 و 3 و 4 و 6 بلس هاد لاكس 2 اللي عطينا به المثال اون 3 دي ورجعنا اون 2 دي. يعني هادو اللي درت هنا هما لي زاكس ديريكت اللي